بيكم متابعي كرة بوكس في كل مكان، فيديو جديد، لقاء يتجدد بحضراتكم. النهاردة بقى معانا تفاصيل مهمة متعلقة بأحمد السيد زيزو، لاعب الزمالك ونجم الزمالك طبعا. واحد من أفضل لاعبي الدوري المصري وأفريقيا، داخل أفريقيا الحقيقة. والعرض التركي من نادي ترابزون سبور التركي، وهل يكون زيزو بديل لتريزيجيه؟ كل دوت هنقوله اكتر في الفيديو. ما تنساش اللايك، وخلونا ندخل في التفاصيل اللي معانا. يعني بحسب مصدر داخل نادي الزمالك اكد لنا ان مبدئيا ان مفيش عرض من ترابزون سبور لزيزو، ده مبدئيا. استنوا معايا في تفاصيل ليها علاقة بالموضوع، ومش شرط على فكرة يكون ان النادي عايز لعيب فيقدم عرض رسمي، لا، ده بيبقى فيه جس ونبض وبيبقى فيه اتفاقيات قبل ما العرض الرسمي يروح. لكن بحسب مصدر موثوق داخل إدارة نادي الزمالك أكد لنا إن مفيش عرض رسمي من ترابزون سبور لزيزو. ولكن بحسب معلوماتنا الموثقة، فإن زيزو اتعرض فعلا على إدارة ترابزون سبور. اتعرض من احدى الشركات، تحديدا شركات تسويق. الشركه ديت يعني واخده توكيل من زيزو ان هي تسوقه في اوروبا او في دول الخليج بشكل عام. وهم ليهم علاقات قويه بنادي ترابزون سبور، وعرضوا زيزو على الاداره. والاداره ناقشت الاسم فعلا، ولذلك الاسم اتسرب للصحافه التركيه. يعني سر ظهور اسم زيزو في الصحافه التركيه وان هو هدف لنادي ترابزون سبور، ان هو فعلا تعرض على الاداره، والاداره ناقشت قصه التعاقد مع زيزو. ولكن القرار النهائي لاداره ترابزون سبور، القرار النهائي هو عدم التعاقد مع زيزو لعده اسباب. اولا، الشركه اللي هي مسوقه زيزو هي طلبت راتب للعيب 2 مليون دولار سنويا. ده مبدئيا 2 مليون دولار سنويا. ممكن ينزل لمليون 800، ممكن ينزل لمليون 700، يعني حسب الاتفاقيات والمزايا والبنود. لكن هم قالوا ان هو اللعيب هياخد المبلغ ده. ده مبدئيا كان مبلغ خرافي لنادي ترابزون. يعني هم ما كانوش متوقعين في لعيب في الدوري المصري هيجي عندهم هياخد الرقم ده ابدا. هم بيحسبوا ان الرقم، يعني شايفين اللعيب طبعا ارقامه كويسه، ارقامه كلعيب يعني كويسه، لكن الراتب هم تفاجئوا بيه. يعني لما شافوا السي في بتاع زيزو وشافوا اللعيب اللي هو معروض عليهم، وجم بقى يشوفوا ناحية الراتب، هم اتفاجئوا بموضوع الراتب، وشافوا ان هو راتب كبير وبعيد عن السياسة المالية الجديدة للرواتب للنادي. لان النادي ده باع تريزيجيه، وهو على فكرة مقرر ان هو يبيع تريزيجيه، وقرر ان هو يبيع تريزيجيه عشان خاطر الفلوس، وعشان خاطر الراتب الكبير، وعشان خاطر يكسب من ورا كمان. باعوا حوالي بمليون 600، وتريزيجيه تنازل عن 100,000 دولار، يعني حوالي مليون 700. بالنسبة للنادي رقم كويس، لأنه خلاص هو النادي هدفه إن هو لا هينافس ولا غيره. هو نادي من أندية الوسط، واضح إن هم عندهم أزمة مادية، فبيجيبوا لعيبة في فئة سعرية حنينة. تاني سبب سنه، هم قالوا إن زيزو عنده 29 سنة، وده سن كبير مفيش استثمار فيه، فبالتالي الموضوع هيبقى صعب ان هو يجي. وهو هدفهم حاليا ان هم يجيبوا لعيبه صغيره في السن، حتى لو من افريقيا مفيش مشكله، لكن يعني يكون في فرصه للاستثمار مع الراتب القليل. فهل ترابزون ناقش التعاقد مع زيزو؟ ايوه، ترابزون ناقش فكره التعاقد مع زيزو. هل وصل العرض الرسمي للزمالك؟ لا. ليه ما وصلش عرض رسمي للزمالك؟ عشان خاطر النادي بعد ما ناقش قصه زيزو من اولها لاخرها رفض ان هو يكمل كلام في قصة زيزو، وقفلها خلاص. يعني أبلغ الشركة اللي هي عرض عليهم الاسم ان هو يعني رشحوا لنا ناس تانية، ده خارج حساباتنا تمام. اذا زيزو مش هيكون بديل لتريزيجيه في ترابزون سبور، وده كلام نهائي وعلى عودة القناة. متنسوش الاشتراك الجميل، ونشوفكم فيديو جديد، وصباحكم مساءكم زي الفل.